العصر ولا راح يجي بعده. سؤال لذيذ راح تشوفون المرة الثانية، حتى انا تعبني. ها؟ هذا نفسها نفس الورا، لا، لازم احل، صعب. كم مجهول يا طلبة الجيم؟ ايش حاجة معطيني معلومات اثنين؟ عندك مجهولين. شوف، طبعا ما نعرف السالفة. شوف طلاب، اول ما ابدا التكامل وراح اسال، واذا ما القى جواب يعني معناه احنا ما جاي نتابع يوم بيوم، علما ان ذن ال 50 درجه والله لو شد حيلك 10 ايام رياض اهلنا العيد تاخذ من ال 50، لان واحد يغطي على الثاني. 30 ب 20. شوف، هاي المعلومات نفس هاي المعلومات، كلكم هسه كمجموعة قاعدين. هاي 12 ما لها علاقه، تنزل وين؟ هاي علاقة ولا مو علاقة؟ لا. بعدين استغرب. باوع للتكامل، هل في واحد من المحرمات الاربعة؟ لا. لا اقواس، لا جذور، لا كسور، لا خطأ. اذا تكامل، ومعنى التكامل اضيف الاس واحد وقسم على جذر، والما عنده x اضربه ب x، وبعدين انتبه للامور العامة. اذا كل الطلاب يقول استاذ هذا الوضع سليم. شو هذا الوضع؟ سليم. خوش ولد، 2 x تربيع على اليمين، هذا بيه اساسيات هوايه، مو افكار هوايه، يعني بيه روح رياضيه، بس راح احلها بالتفصيل. ثلاثة بمن نضربها؟ ال x. راح تقول لي من A الى B يساوي 12. شو يساوي لي؟ 12. هسه عندك اختصار ولا ما عندي؟ يا هو اختصار. 2 و2. اخذ راحتك، هسه راح يصير الجواب قوسين كبيرين بيناتهم ناقص مدى الحياة، مدى يساوي ايش قد؟ 12. يجي الطالب المهذب، اعوض بالحد الاعلى اللي هو ايش قد؟ B. من اخليها شنو انت؟ مو شرط. ثلاثة في B، هذا تم الاشتراك المجاني. هذا شنو؟ مجاني، اي زائد ثلاثة. اصلا ماكو فائدة، لا الجمع لا الامتحان. ادشيش الشاشة، ادشيش B تربيع زائد ثلاثة B، شو يصير؟ سالب A تربيع سالب ثلاثة يساوي ايش قد؟ 12. اسميها لما اسميها؟ الله ومحمد وعياش. هاي المعادلة تنحل ولا هم يحزنون ويا حلوين. شوف، فتكون معادلة رقم 1. طبعا هو يدري بالسالفة، واحنا تذكرون الثوابت المعاليم تساوي المجاهيل. لدينا علاقة من السؤال، العلاقة اكو احلى من العلاقة ولا؟ اكو احلى من العلاقة. بس هي مرات ما تجي بالسؤال. فطلاب تجي بالسؤال. علاقة ولا مو علاقة؟ علاقة. A زائد 2 B يساوي ايش قد؟ 3. اخليها اما بدلالة A او بدلالة B. شنو البسيط اللي يجي ببالك؟ احسنتم، ال A تبقى ثابتة، الثلاثة تبقى، احول 2 B يصير ناقص. هاي علاقة ولا مو علاقة؟ اعوض العلاقة بالداله الاصلية. شنو يعني 2 1؟ تعويض. معناها بدأنا بالأساسيات. نجي المعادلة 1، B تربيع، شوف القلم مالتي، ناقص 3 B ناقص، هاي شنو يستوى؟ ما اعوض كان شنو؟ حتى انت تنتبه وياي، يساوي سلام الله. ويا طلبة الافاضل، شنو هالاقواس؟ شو خلي بيها؟ خلي بيها شوربة؟ صح. قيمة وين؟ لا. ها؟ راح تصير هنا 3 ناقص 2 B، 3 ناقص مربع. من لا وهيج الطالب اللي عنده اساسيات يمشي. دخل السالب. نعم. 3 B اشارة موجب. شنو 3 B؟ 3 B. لا، هي A تساوي 3 ناقص 2. صحيح. لا، هذا هو B تربيع زائد 3. نعم، مع المعادلة، نعم احسنت. نجي ناخذها بالمعادله B تربيع زائد 3 B، هذه تجي زائد، يعني المعادلة بشكل مباشر. لا، بس شلون ابسط المعادلة؟ هسه انا ما راح اجي، طبعا انت لا تباوع السؤال من طول الطول تقول انا لازم افكر احل ايش بعيوني. انت اذا فكرت بهاي الخطوات تجي وراها. يعني جبت السؤال هسه هذا ينزل. هذا شنو؟ مربع حداني. هاي شنو؟ دش. خلاص تسوي ذا تبين الثاني. مو تنسى الحين وانت عليك ماسك القلم. هي خطوة جر خطوة. خطوة جر خطوة، تفضل. دائما كلامك منطقي ومرتب. ناقص مربع حداني. شو مربع ثلاثة؟ مربع ثلاثة. اثنين في ثلاثة. ستة. في اثنين. 12. سلام الله. زائد أربعة. زائد أربعة في تربيع. أسد القوس. أوزع ثلاثة وصار ثلاثة. صار ثلاثة. هذا الطالب الزين. زائد 6 B ناقص 12 يساوي 6. من يجي شوف السؤال طويل من النص، تعلم. بليزه بليزه، احنا انجليزي. يلا ابو بليزه وتعال. شكنا شكنا. شنو هو شكنا جديد؟ دش. وزع. بس سالب. مو تاخذ السؤال منا، اخذت منا، تقرا منا، هذا سليم لو مو سليم؟ سليم. سليم اخو كريم 3 B. شنو هالاشاره؟ سالب. وين تدخل؟ القوس. هنا تنتهي مو؟ هاي انت وحكي. موجب 12 سالب. هذا نازل ولا نازل؟ نازل للمصير ناقص 12 يساوي صفر. وراها نجمع الحدود المشتركة، بس هاي معادلة كبيرة مو؟ يعني ترعب، راح ارشقها، اسويها تجربه بسرعة اهفتها لك. تعال انت. ويا أربعة. وي انت صح ولا مو صح؟ او انت. ويا ال B. وي انت. وي انت صح ولا مو صح؟ جاي غيرك بالرموز. إن شاء الله. او انتم. وي انتم. وي انتم. مو؟ نجمع الحدود المتشابهة جمعا اعتياديا. هسه جاي واحد B تربيع ناقص 4 سالب 3 B تربيع. هاي انتهت مو؟ نجي جمعت الخطين 3 كراسي و12 كرسي 15 كرسي هذا عزيمة زائد 6 كراسي 21 عندنا خطاب جاي من اليهود. نعم يلا صح؟ سالب 9 وسالب 9 سالب 18. سالب 18 وسالب 12. سالب 9. يلا 30 صينية مرتبه يساوي صفر. بس مع سالب. شوف السؤال يذوب ويشرب حبوب. حبوب على اليمن يا قلب تعتيز. سالب 3. طبعا القلب ما يعتدل، القلب دائما مزرف. هاي من القسم سالب 3، هاي من القسم وين؟ سالب 3. ليش وكذا؟ لازم معاملة سالب 3 على سالب 3 موجب على سالب 7. 7. 21 تقسيم 3 سالب على سالب 30 على 3 10. إذا 10 يساوي 0. شوف المسألة شوف طلاب، شوف شلون طلع متر ونص صار. هاي اجيب طالب ثالث متوسط واقفة ناسه يكمل لنا درجتين، ياخذ درجتين. واحنا ماخذين هاي هي تجربه يا اما يا او ال B تربيع. B B. B سالب سالب في الموجب سالب العشرة. 5 2. راح يتعصب. اما أو. دير بالك دير بالك B ناقص 5 يساوي 0 فإن ال B تساوي 5. تم ولا مو تم؟ دير بالك انا رايد A و A و B. A و B. A حافظها علاقة ولا مو علاقة؟ دائما نرجع نسق العلاقة، لا تحفظ يعني جدد العلاقة. B ناقص 2 B شاب 30 محل. 40 كذا. ال B تساوي 5 وال B تساوي 2 صح ولا مو صح؟ جيد. انا من احسب ال B كم قيمة ال B؟ 2. لازم قيمتين لل A. نجي انا وياك. نجي انا وياك. ال A تساوي 3 ناقص 2 B. من اين لك هذا؟ المعادلة. صح ولا مو صح؟ 2 B 5 محلك 3 ناقص 10 يطلع سالب. هذا شكنم ثاني. A تساوي 3 ناقص 2 في 2. 3 ناقص 4 ايش يطلع؟ قيمتين لل B وقيمتين. هذا اقوى سؤال بايجاد الثوابت، لان بيه مجهولين. السؤال اللي حليناه العصر.